السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات، الجزء المشترك العلمي المسلك الدولي. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاول نلخص لكم الدرس ديال لا droite دو لو بلان. داكوغ، كاع لي تكنيك اللي خاصكم تكونوا عارفينهم باش تحدوا أو باش تخرجوا لي زيكزارسيس، ونشرح لكم تقريبا الدرس كله، يعني اهم الفقرات اللي كاين في هذاك الدرس اللي نحتاجوها. تري بيان. دونك اول حاجه خاصكم تعرفوها في هذا الدرس هو سكون ابل ليكواسيون كارتيزيان. ليكواسيون كارتيزيان d'une droite. d'une droite. فوالا، هذه اول حاجه خاصكم تكونوا عارفينها. D'accord, l'équation cartésienne d'une droite. Voilà, donc cette l'équation cartésienne, شنو هي؟ واحد العلاقة، واحد الريلاسيون اللي تتربط لينا لي كوردوني ديال كاع لي بوين اللي كاين في هذاك لا دروات. D'accord, donc l'équation cartésienne d'une droite تكون sous cette forme: ax plus by plus c égale à 0. D'accord? Avec A et B et C, ce sont des nombres réels. Donc, finalement, une équation sous cette forme. Voilà l'équation. Elle représente l'équation cartésienne d'une droite. Très bien. On a des exemples. Par exemple, Nardo, elle a des équations comme ça. Par exemple, 2x moins y plus 5. C'est une équation cartésienne. A c'est 2 et B شحال راه بحال عندنا بلس موان 1 راه بحال عندنا واحد 1 هنايا. داكوغ، دونك B c'est moins 1 et C c'est 5. donc هادي c'est une équation cartésienne d'une droite. très bien. donc إلا خدينا par exemple هاد l'équation نسميوها هاد l'équation نربطها بواحد المستقيم دلتا. دونك ناخذ واحد لا droite دلتا، ليكواسيون كارتيزيان ديالو هي هادي. الا شدينا هاد ليكواسيون كلها وضربنا في واحد العدد مثلا 3، نضربوها في هادشي كامل تولي 3 fois 2x، كتبو ديريكتومون سي 6x et 3 fois moins y c'est moins 3y, 3 fois 5 c'est 15 et 3 fois 0 c'est 0. bon إلا خدينا هاد لي تايم كاع اللي كاينين في لي دو مومبر وضربناهم في ميم نومبر غنحصلوا على دوطخ ايكواسيون اللي نفس المستقيم. لا دروات ما غاديش يتبدل. دونك ليكواسيون ديالتا او لا دروات ديالتا ليكواسيون ديالو هي هادي، ويمكن ليا نقول لا دروات ديالتا ليكواسيون ديالو هي هادي. ça veut dire انه l'équation cartésienne, ça veut dire n'est pas unique. بالنسبة لواحد droite, une droite راه ما عندوش واحد ليكواسيون اللي هي unique. دونك à chaque fois إلا خديتي ليكواسيون ضربتيه في واحد العدد تحصل على d'autres équations. دونك هادي راه ايكواسيون ديال دلتا، وحتى هادي راه ايكواسيون دلتا. ناخدو عاوتاني هادو نضربوها في عدد ونحصل على autre équation cartésienne. غير انا ملي تنقول لك اعطيني واحد ليكواسيون كارتيزيان دون دروات سوفي تعطيني وحده فيهم، المهم على فان تعطيني واحد ليكريتور اللي هي كوم سا: ax plus by plus c égale à 0. d'accord, chaque droite elle a une équation cartésienne. عرفتي شنو هي ليكواسيون كارتيزيان؟ بحال لا كارت ناسيونال، اي droite عنده لا كارت ناسيونال ديالو شنو هي l'équation cartésienne كتكتب sous cette forme. très bien. غادي نهضروا على سكون ابل لي فيكتور. un vecteur directeur. c'est quoi un vecteur directeur d'une droite? vecteur directeur بالعربية تنقول متجه موجهة. un vecteur directeur de par exemple ديال دلتا هو واحد الفيكتور اللي
اما كتكون متوازيه مع المستقيم ولا تتكون سور لا دروات. ناخذ واحد لا دروات هنايا نسميها دا دلتا. الا خديت هاد الفيكتور نسميها مثلا او، راه واحد فيكتور اللي هي كنسميها فيكتور ديريكتور دو دلتا. علاش؟ لانها تتبان متوازيه مع المستقيم دلتا، افترضوا انها راه متوازيه. داكوغ. الا خديت فيكتور هنايا هادي حتى هي ديريكتور، خديت فيكتور هنايا ديريكتور، خديت فيكتور هنايا ايضا ديريكتور بويسكو انهم باراليل، دونك راه فيكتور ديريكتور. الا خديت فيكتور كاين على لا دروات هنا سور لا دروات حتى هي ديريكتور. لو سونس ما تيهمنيش فيكتور صاد هاك ولا هاك، ما تيهمنيش. اللي تيهمني هو هذاك الفيكتور خصها تكون باراليل مع لا دروات وبيان سور لا دروات. الا لقيت شي فيكتور باراليل مع لا دروات وبيان سور لا دروات، راه هذيك الفيكتور تنسميها فيكتور ديريكتور. من هاد الامثله يمكن نستنتجوا ان لا دروات ما عندوش غير فيكتور ديريكتور وحده، عنده اون انفينيتي ديال لي فيكتور ديريكتور، عنده بزاف. مي حنايا بارفو تنحتاجو شي فيكتور ديريكتور. الا مثلا عرفت واحد لا دروات، عرفت لي واحد الفيكتور ديريكتور وواحد البوان تيدوز من هذاك لا دروات، عرفت الكوردوني ديالها، يمكن لي نحدد ليكواسيون كارتيزيان. وهادو دي كيسيون تيتعطاو في لي دوفار. دونك ديما في الدوفار سورفي ديما تيقول لك ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دروات، دونك خاصك تعرف تحددها. انا نعطي اكزومبل. مي قبل ما نعطي ليكزومبل هضرنا دابا على ان فيكتور ديريكتور ياك. فوالا قلنا الفيكتور ديريكتور تتكون اما متوازيه مع داك لا دروات ولا تتكون سور لا دروات. بارفوا يمكن ليا من ليكواسيون كارتيزيان عندنا قاعده تتمكننا من ليكواسيون كارتيزيان نخرج او موان واحد الفيكتور ديريكتور، نخرج لي كوردوني ديالها. شنو تنديرو؟ الا عندنا هذه ليكواسيون كارتيزيان، الا خديت الفيكتور نسميه في لي كوردوني ديالها كوم سويفون. كنشد لوبوزي ديال هاد العدد بي، لوبوزي ديالو هو موان بي، تنكتبو هنا موان بي. وهاد العدد اللي كاين هنا مضروب في اكس نجي نكتبو هنايا. هاد الفيكتور هادي سي ان فيكتور ديريكتور ا سيت دروات. ليكواسيون ديريكتور ديال ليكواسيون كارتيزيان ديالو هي هادي. جو دون دي زيكزومبل. حنا قلنا لا دروات راه عنده بزاف ديال لي فيكتور ديريكتور، غير هو من ليكواسيون كارتيزيان الا عطوه لي اون دروات. باغ اكزومبل نعطيك اكزومبل. سيبوزون مثلا دلتا بريم ليكواسيون ديالو هي هادي 3x بلس 4y بلس 7 ايكال 0. قلت لك اعطيني ان فيكتور ديريكتور ديال دلتا نسميها او باغ اكزومبل. عندي قاعده كنطبقها موان بي ا، كنمشي لهاد العدد اللي مضروب في ايكغيك كندير لابوزي ديالو نكتبو هنايا في هاد البلاصه. شنو لابوزي ديال 4؟ سي موان 4. وفي هاد البلاصه تندير هاد العدد اللي مضروب في اكس سي 3. دونك هاد او est un vecteur directeur de delta prime. D'accord? Très simple. Voilà. قبل ما ندير واحد ليكزومبل باش نحدو ليكواسيون كارتيزيان، نعطي دي كا بارتيكولي على دي زيكواسيون كارتيزيان. بارفو ممكن تلقى شي ايكواسيون كارتيزيان دايره بحال x ولا 4x بلس 5 ايكال 0. في الحقيقه هادي راه سيت اون ايكواسيون كارتيزيان، واخا ما تتبانش ليا على الشكل. هي في الحقيقه هادي راه نقدروا نكتبوها على هاد الشكل، راه هي 4x بلس 0 فوا y بلس 5 ايكال 0. بويسكو هنا 0 فوا y شنو يعطينا 0، دونك الا خرجت لي انا 0 هاد ليكواسيون راه هي هادي. دونك الا تعطاتني شي ايكواسيون بحال هكا نعرف راه يمكن ليا نكتبها سو سيت فورم، سا فدير سو سيت فورم. دونك هادي راه حتى هي تنسموها ايكواسيون كارتيزيان. اولا مثلا هاك موان y بلس 7 ايكال 0، هادي حتى هي ايكواسيون كارتيزيان. علاش؟ لانه هاد ليكواسيون نقدروا نكتبوها على الشكل 0 فوا x موان y بلس 7 ايكال 0. هنايا شحال راهي 0، و b هنا شحال هي موان 1، راه بحال عندنا بلس موان 1 ايكغيك، و c هنا راه هي 7. دونك في الحقيقه هادي راه هي ايكواسيون كارتيزيان، لانه نقدروا نكتبوا على هاد الشكل اللي هو هذا.
D'accord, elle dit cas particulier. Parfois, tu as une équation comme ça. 6x plus y égale à 14. كتقول لي هذه شناهي؟ ما تعرفش، هذه راه ممكن نعتبرها ايكواسيون ديال لا دغوات، ولكن واش ايكواسيون كارتيزيان ولا لا؟ راه ايكواسيون كارتيزيان. علاش؟ لانه هاد الايكواسيون نقدر نكتبها على هاد لا فورم. سيفي هاد 14 ندوزها للجهه الاخرى، شتولي عندي؟ تولي عندي 6x بلس y 14 ملي نحولها تولي موان 14. فوالا انا حصلت على ليكواسيون كارتيزيان على هاد لا فورم هادي. دونك هادي في الحقيقه عطاتني هنا راه ايكواسيون كارتيزيان ديال لا دوات. باش تبان ليا مزيان على هاد لا فورم يسوفي غير 14 نحولها للجهه الاخرى. دونك فوالا هي ولات عندي. داكوغ. كاينه واحد ليكواسيون اللي كنسموها ليكواسيون ريدويت. ليكواسيون ريدويت هي واحد ليكواسيون تتكتب سو سيت فورم ام اكس بلس بي، وهادي الشيخ سالف شفتوها في الكوليج، المعادله المختصره. هادي هي المعادله المختصره بالفرنسي، تنقول ليكواسيون ريدويت. هاد لو ام كيتسمى لو كويفيسيون ديريكتور. ونذكر بالقواعد ديال هاد ليكواسيون ريدويت. ملي تيكون عندنا دو دغوات عندهم ميم كويفيسيون ديريكتور، هذا تنسموه بالعربيه الميل او المعامل الموجه. ملي تيكون عندنا دو دغوات عندهم ميم كويفيسيون ديريكتور، تيكونوا هاد لي دغوات سون باراليل. دونك الا تعطاني شي كيسيون نبين مثلا واحد دو دغوات باراليل، سوفي نشوف غير الكويفي واش عندهم ميم كويفيسيون ديريكتور ولا لا. الا عطونا لي زيكواسيون ريدويت ديالهم، الا كانوا عندنا ميم كويفيسيون ديريكتور، تنقول هاد لي دو دغوات سون باراليل. ثم يمكن لينا نعرفوا واش بيربونديكولير ولا لا، يعني واش متعامدين ولا لا. يسوفي ندير البرودوي ديال هاد لي كويفيسيون ديريكتور. الا لقيتو ايكال موان 1، راه لي دو دغوات سون بيربونديكولير. يعني هادي قاعده، دو دغوات بيربونديكولير ديما البرودوي ديال الكويفيسيون ديريكتور ديالهم ديما تيساوي ناقص واحد. ولي دغوات اللي كيكونوا باراليل ديما الكويفيسيون ديريكتور ديالهم تيكون متساوي. sont égaux les coefficients directeurs. D'accord? Très bien. Parfois, يقدر مثلا يعطوني ايكواسيون كوم سا، هادي ايكواسيون كارتيزيان. ومن ليكواسيون كارتيزيان تيقول لي عطيني ليكواسيون ريدويت. افترضوا هادي ايكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دوات ديال. هنا الا بغيت نلقى من هاد ليكواسيون كارتيزيان نلقى ايكواسيون ريدويت اللي هي سو سيت فورم ايكغيك ايكال واحد ليكسبرسيون، يعني خص ايكغيك تكون بحدها في واحد الجهه. شنو تنجي ندير؟ تنجي نعزل هاد ايكغيك بحدها نخليها هنا ونحول الشيء الاخر كله للجهه الاخرى. ايكغيك غتبقى هنا، 6 اكس الجهه الاخرى تولي موان 6 اكس، وموان 14 الجهه الاخرى تولي 14. دونك هادي شنو تتسمى ليكواسيون ريدويت ديال دلتا. وهاد موان 6 اللي هو مضروب في اكس راه هو في هاد الحاله هو ام. دونك في هاد الحاله موان 6 سي لو كويفيسيون ديريكتور ديال دلتا. Le coefficient directeur ديال دلتا. D'accord? Très bien. نزيد دي زيكزومبل. نرجع ليكواسيون كارتيزيان. عندنا سيبوزون مثلا واحد لا دوات دي 1، ليكواسيون ديال اكس موان 3 y موان 5 ايكال 0. هادي سيت اون ايكواسيون كارتيزيان. ا هنا راه هي واحد، بي هي موان 3، و سي هي موان 5. الا قلت لك اعطيني واحد الفيكتور ديريكتور ديال هاد لا دغوات، قاعده عندنا تنحترمها وتنجاوب بسرعه، ما تلقاش مشكل. كنمشي لهاد العدد بي اللي هو مضروب في ايكغيك، كندير لوبوزي ديالو. شنو لوبوزي ديال موان 3؟ سي 3 تنكتبها انا هي الاولى، والعدد اللي هنا مضروب في اكس هنا شحال؟ ما تيبان لي والو. دونك في الحقيقه راه كاين 1 تنجي نكتبها انا. دونك هاد الفيكتور هادي سي ان فيكتور ديريكتور لهاد لا دغوات دي 1. دونك كيف ما شرط لا دغوات راه عنده بزاف ديال لي فيكتور ديريكتور، مي او موان من ليكواسيون كارتيزيان يمكن ليا نخرجو بعدا واحد فيكتور ديريكتور نخرجو لي كوردوني ديالها. داكوغ؟ هادشي غادي يفيدنا فيما بعد في هاد الدرس ان شاء الله. تري بيان. دابا غادي نعطي واحد ليكزومبل كيفاش نحدد ليكواسيون كارتيزيان. كاين عندنا بزاف طرق، مي انا نعطيكم واحد الطريقه تري سامبل ما تلقاوش فيها مشكل. كيجي مثلا تعطوك سوا دلتا qui passe par A
et de vecteur directeur V. Donc, là, لقيتو شي écriture بحال هكايا راه هي غير اختصار لا phrase suivante اللي غادي نقول. هاد الكتابة تتقرا soit la droite delta qui passe par A et de vecteur directeur V. Avec هاد A غادي ناخدو مثلا لي كوفيسيون ديالها 2 moins 1, d'accord. و V غادي ناخدو les coordonnées ديالها هي مثلا 5 3 ولا 5 2, d'accord. Très bien. قال لي déterminer نكتبها directement عطينا l'équation détermine l'équation cartésienne. Donc بغينا نحددو l'équation cartésienne ديال اش ديال دلتا qui passe par le point A et de vecteur directeur V. ديما chers élèves إلا بغيتو تلقاو l'équation cartésienne ديما قلبوا على جوج حوايج. الا لقيتوهم غادي تلقاو ليكواسيون كارتيزيان بسرعه في البلاصه. قلب على فيكتور ديريكتور، مثلا نقلب على فيكتور ديريكتور يعني بلي كوردوني ديالو يكونوا معروفين، وتقلب على شي بوين اللي تيدوز منها داك لا دروات، وهاديك البوين دارو خصو يكون لي كوردوني ديالو معروفين. هنا في هاد لي دوني دلتا تيدوز من ا تنعرفوا لي كوردوني ديالو، وفيكتور ديريكتور ديالو في هي 5 2 تنعرفو تا هي لي كوردوني. يمكن لي نجاوب بسرعه. كيفاش تنجاوب؟ كنجي نكتب اون في اللي هي 5 2 est un vecteur directeur de delta. Alors l'équation cartésienne s'écrit sous forme كيفاش غتكتب ليكواسيون تاعها؟ الا كان في ان فيكتور ديريكتور دلتا الوغ اللي ما عرفش يكتب هاد ليكواسيون تتنسى ليه يدير الوغ ويكتب ليكواسيون. كيفاش غتكتب؟ كنشدو اللير ديالك معقول مزيان، كنشد هاد دو هادي هاد دو كنضربها في اكس، دو فوا اكس سي دو اكس. كنشدو هاد لوبوزي ديال 5 سي كوا سي موان 5 نضربو في يكريك موان 5 يكريك بلوس سي ايكال زيرو. علاش درت انا بحال هكا؟ لانه انا تنعرف واحد القاعده شنو تتقول. الا كانت ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دروات كومسا، ديما من ليكواسيون كارتيزيان كيخرجوا واحد الفيكتور ديريكتور اللي هي كندير هنا لوبوزي ديال هاد العدد وهاد العدد كندير هنا. دونك هادشي اللي درت انا، بويسكو عارف هاد الجوج يمكن لي نعرف هاد الاعداد اللي غادي يكونوا هنايا. هذا اللي كاين هنا راه هو اللي كاين هنا. دونك انا عارف دو، دونك دو غادي نضربها في اكس، وعارف ان هاد العدد عارف. الا عرفت هذا نعرف حتى هذا، هادو بجوج تيكونوا اوبوزي. دونك الا عارف هنا 5 هنا تكون موان 5 بلوس سي ايكال زيرو. شنو بقى لي هنايا؟ راه ملي تنبغي نحدد ليكواسيون كارتيزيان يسوفي نلقى غير ا شحال تساوي بي شحال تساوي سي شحال. الا لقيت ا و بي شحال تساوي كنعوضهم هنا ونسالي. دابا غير من الفيكتور ديريكتور ا لقينا و بي لقينا، دونك ديما الفيكتور ديريكتور تعطينا ا و بي. ا راه هي هاد لوردوني هي هاد الارتوب، و بي هي لوبوزي ديما ديال هاد العدد اللي كاين هنايا. لوبوزي ديال 5 سي موان 5. بقات لي غير سي. كيفاش غادي نلقى سي؟ اونا كناخد شي نقطه اللي كتنتمي لا دروات وانا عارف لي كوردوني ديالها، هي البوان ا. دونك انا ا لي كوردوني ديالها شنو هما؟ 2 موان 1 مال هادي ابارتيان دلتا. دونك الا كانت البوان ا ابارتيان دلتا لي ليكواسيون ديالو هي هادي، غادي نشدو لي كوردوني تاعها نعوضهم في اكس و ايكغيك. واش غتولي عندي 2 اكس ا لابسيس ديال ا ترمز لي بي اكس ا. دونك 2 اكس ا عوضنا اكس بي اكس ا موان 5 ايكغيك ا بلوس 6 ايكال زيرو. دابا نعوض اكس ا شنو هو؟ لابسيس ديال ا راه هو 2 موان 5 فوا ايكغيك ا شنو هو؟ موان 1.
plus 6, pardon, plus C égale à 0. 2 fois 2, c'est 4. Moins 5 fois moins 1, c'est plus 5. Plus C égale à 0. 4 plus 5, c'est 9. Et 9 جا الأخرى C égale à moins 9. هنا لقيت سي كنشد هاد moins 9 ونجي نعوض هنا وأنا ساليت. Donc, l'équation cartésienne de la droite delta est changer نكتب 2x moins 5y كنجي نكتب هادي وفي بلاصة سي تنجي نغومبلاسيها ب moins 9 تولي بلوس moins 9 سي moins 9 ديريكتومون ونكتب إيكال 0 وأنا ساليت. تخي سامبل هاد الطريقة الله يرضي عليك معقل ولا مزيان. فوالا دابا غادي نهضرو على واحد الحاجة اللي هي مهمة في هاد الدرس هذا اللي هي الديتيرمينون. الديتيرمينون ديال دو فيكتور U par exemple و V. كاين دي فيكتور اللي ترمزو ليهم بحروف صغيرة بحال هكا. سيبوزون عندنا U لي كوردوني ديالها هما X Y ياك و V لي كوردوني ديالها هما X بريم Y بريم. أنا بغيت نحدد الديتيرمينون ديال هاد لي دو فيكتور. الديتيرمينون ديال دو فيكتور ترمزو ليه بهاد الشكل دي او تي U بوان فيغول في كنحسبوها بهاد الشكل هذا بحال الديتيرمينون تنشوفو في اللي كنشوفو في ملي تنبغيو نلقاو شي سيستيم. فوالا سي لا ميم شوز. دونك شنو تندير هنا كيفاش تنحسب الديتيرمينون ديال دو فيكتور. كنشد هاد الفيكتور U لي كوردوني ديال X Y تنكتبهم de façon verticale بحال X فوق و Y لتحت toujours l'abscisse فوق l'ordonnée لتحت. d'accord. de même pour V X بريم فوق Y بريم لتحت. من بعد تنضرب هذا في هذا بهذا الشكل هذا X فوا Y بريم موان كنضرب هذا في هذا Y فوا X بريم. d'accord. عقل على هادشي مزيان. تري بيان. واحد الحاجة اللي هي امبورطونت ديما الله يرضي عليكم الا لقيتو الديتيرمينون مثلا ديال واحد الفيكتور نسميها ا بي واحد الفيكتور دي سي الا لقيتوها كتساوي زيرو شنو تيعني هذا؟ تعني ان ا بي و دي سي لا دروات ا بي و دي سي تيكونو باراليل. وملي تنقول باراليل راه يقدروا يكونوا كونفوندي لانه حتى هادوك المستقيمات اللي تيكونوا كونفوندي راه تعتبرهم هو سي ان كا بارتيكولير. داكوغ حاله خاصه ديال دو دروات باراليل. دونك دو دروات باراليل راه داخله فيهم حتى لو كا ديال دو دروات كونفوندي. دونك مزيان هاد القضيه دي باغ اكزومبل ممكن يعطوني واحد القضيه نردو ليها بال. هاد ا بي هاد الفيكتور ا بي عندنا واحد المستقيم ا بي داير هاك. هاد الفيكتور ا بي شنو تتمثل بالنسبه لهاد الادوات؟ في الحقيقه سي ان فيكتور ديريكتور. هاد ا بي راه واحد الفيكتور ديريكتور ديال لادوات ا بي. دونك انا باغ اكزومبل بغي بين مثلا تعطاني في السؤال مونطري كو ا بي باراليل دي سي. باغمي لي تكنيك اللي نقدر ندير ونمشي نقلب على الفيكتور ديريكتور ديال ا بي. تقدر تختار الفيكتور ا بي وتقلب على الفيكتور ديريكتور ديال دي سي. تقدر تختار الفيكتور دي سي وتحسب الديتيرمينون ديالها. خاصك ضروري تلقى زيرو. الا لقيت زيرو ديريكتومون تي ديدوي كو ا بي باراليل دي سي. تري سامبل. دونك في الدرس فين ما يعطيني شي دوات باراليل مع واحد دوات يقول لي مونطريها ديما نمشي نحسب الديتيرمينون ديال الفيكتور ا بي والفيكتور دي سي خاصني نلقى زيرو. عقلوا على هاد لا تكنيك تري امبورطون. تري بيان. بارفوا تنحتاجو مثلا تيقول لي مونطري كو ا بي سي سون اليني دي بوين اليني. وقبل ما نمشي هادي كاينه واحد القضيه اخرى عاوتاني الله يرضي عليك. تقدر تعطاني واحد الكيسيون مونطري كو فيكتور ا بي دي سي سون كولينيير. شنو تعني كولينيير؟ كولينيير تعني اما تيبانو ليا متوازيين بحال هكا ولا تيبانو ليا بجوج سور ميم دروات.
كيبانوا لي بجوج سور ميم دغوات، يعني انا رسمنا مستقيم يبانوا لي سور لا ميم دغوات. دونك اما بجوجهم باراليل داكوغ عندهم ميم ديريكسيون، اولا بجوجهم تيتواجدو سور ميم دغوات. دونك الا قال لي يبين دو فيكتور قال لي مونطري كي سون كولينيير باغمي لي تكنيك اللي تنديرو تنحسب ديتيرمينو ديالها خاص حتى هي نلقاها زيرو. الا لقيت ديتيرمينو ديالهم زيرو دونك راه بينت ان هادوك لي دو فيكتور سون كولينيير. تري بيان. كيفاش نمونطري ان 3 بوين سون اليني؟ الا بغيت نستغل الدرس يمكن ليا نستعين بالديتيرمينو. يسوفي انك تحسب لي الديتيرمينو ديال دو فيكتور من هنا يكون عندهم ميم اوريجين، بحالاش فيكتور ا بي فيكتور ا سي، وخاصني نلقى الديتيرمينو ديالهم تتساوي زيرو. علاش؟ لانه الا لقيت الديتيرمينو ديال هاد لي دو فيكتور تتساوي زيرو، هاد لي دو دغوات ا بي و ا سي يكونوا باراليل، و بويسكو ا بي و ا سي عندهم واحد البوان كومان، اذا هاد لي دو دغوات باراليل يكونوا كونفوندي. ولا كانوا كونفوندي هاد لي دو دغوات ça veut dire لي بوان ا و بي و سي يكونوا سور ميم لين، يعني يكونوا اليني. دونك الله يرضي عليكم في المات عطاكم كيسيون بحال مونطري كو 3 بوان اليني يمكن لكم تفكروا في الديتيرمينون. يسوفي تمشيو تاخدوا واحد دو فيكتور عندهم ميم اوريجين، اما ا بي و ا سي بحال هادشي هذا، ولا بي ا بي سي، ولا سي ا سي بي. المهم خاص ملي تحسب الديتيرمينون ديالهم خاصك تلقى زيرو. اون فوا تلقى زيرو يمكن لك تقول دونك ا بي سي سون اليني. داكوغ تري بيان. دابا غادي نهضر على واحد الحاجه اخرى اللي هي امبورطونط في الدرس، داكوغ، اللي هي الريبريزونطاسيون بارامتريك دو دلتا. ريبريزونطاسيون paramétrique d'une droite. وهاد la représentation paramétrique d'une droite, il est très simple. شنو خصني نكون عارف؟ إلا مثلا عارف واحد لا droite دلتا qui passe par exemple par un point A et deux vecteurs مثلا U avec A les coordonnées ديالها مثلا نفترضوا عندنا A B, d'accord, et U les coordonnées ديالها نفترضوا مثلا شنو غادي نديرو مثلا M N. La représentation paramétrique ديال لا droite دلتا تتكون كوم سا، تكون بحال شي نظمه. ان سيستيم كندير اكس ايكال وهنا ايكغيك ايكال. شنو تنكتب في ليكواسيون الاولى؟ فهاد البلاصه الاولى هنا وهنا تنكتبوا لي كوردوني ديال واحد البوان اللي تتكون تيدوز من هذاك دلتا راه ما كيدوزش غير من بوان وحده، راه بزاف ديال لي بوان. حنا تنختاروا شي وحده. كاين اللي غادي يقول لي كيفاش انا نختار وحده دونك ما يكونش عندنا ميم ريبريزونطاسيون بارامتريك. فوالا هنا اللي بغيت ناكد عليه هو انه لا دغوات ما عندوش سول ريبريزونطاسيون بارامتريك، عنده بزاف على حسب الاختيار ديالك انت لو بوين ا، وعلى حسب الاختيار ديالك الفيكتور ديريكتور، لانه مستقيم تيدوز من بزاف لي بوين وعنده بزاف ديال لي فيكتور ديريكتور. دونك حنا شنو تنديرو؟ بغيت ريبريزونطاسيون بارامتريك دون دغوات كنحتاج لواحد البوين اللي تيدوز منها، نعرف لي كوردوني ديالها، وكنحتاج واحد الفيكتور ديريكتور ديالو. حنا قلنا لا دغوات راه عنده بزاف ديال لي فيكتور ديريكتور. دونك حنا مثلا نفترضوا عندنا عارفين لي كوردوني ديالها. دونك لي كوردوني ديال ديك البوين اللي تيدوز منها لا دغوات تنكتبهم هنايا. لابسيس تيتكتب في البلاصه فين كاين اكس، ولوردوني بي تيتكتب في البلاصه فين كاين اكس. بلوس من بعد شنو تندير؟ كنمشي لي كوردوني ديال او ام و ان. ام تتمثل لابسيس دونك غتكتب في ليكواسيون اللي فيها اكس. كنشد هاد ام كنضربها في واحد تي ولا كا، كاين اللي تيسميه تي وكاين دي بروف اللي تيسموه كا. وهاد ان كاينه في اوردوني هنا تكتب في ليكواسيون اللي فيها ايكغيك اللي تتمثل هي لي زوردون، هي ان ايضا فوا تي. كندير واحد بوين فيرغول افيك هاد تي، سي ان بارامتر ريال
يعني واحد العدد حقيقي نكتبو هنا كنسموه بارامتر غيال. هاد الكتابة كلها كتسمى لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دون droite. وهادي معمركم تنسوها ديما كتبوها. غنعطي اكزومبل. اكزومبل soit delta, la droite qui passe par M, les coordonnées d'IA, moins 1, 5, et deux vecteurs directeurs, maintenant V, les coordonnées d'IA, maintenant moins 4, 0. Donc, بغيت la représentation paramétrique. La représentation paramétrique de delta. شنو تندير؟ كندير سيستم بحال x y هنا قلنا تنكتبو الكوردوني ديال شي بوان كنتمي لا دروات. غناخدو البوان ام لانه قلنا دلتا يباس باغ ام moins 1 5 moins 1 تكون الفوق فين كاينه x و 5 كتكون الا قلبتي هادو راه خطا moins 1 تتمثل لابسيس يعني خاصها تكتب في ليكواسيون اللي فيها x و 5 اوردونيت تكتب في ليكواسيون اللي فيها y. تري بيان. بليس كوا غندير بليس ونشد هاد موان 4 مضروبه في تي بليس موان 4 ديريكتمون نكتب موان 4 موان 4 فوا تي. داكوغ مزيان. y égale à 5 plus quoi 0 fois t. 0 fois t c'est combien? C'est 0. Donc بلا ما نكتبو plus 0 بلا ما نكتبوها. وكنجي ندير هنا واحد بوان فيرغول حنا ولا في الوصف ما عجبك بوان فيرغول بحال تقول avec t appartient r. هادي راه هي la représentation paramétrique. Très simple ما فيها صعوبة. Donc représentation paramétrique بغيت نديرها كنحتاج جوج حوايج. نعرف شي بوان كيدوز منا على دغوات نعرف لي كوردوني ديالها ونعرف شي فيكتور ديريكتور نعرف الكوردوني ديالها. وكيف قلنا الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دغوات راه ني با اونيك. لا دغوات راه ما عندوش غير ريبريزونطاسيون وحده عنده بزاف. راه ممكن نتا تلقى وحده بحال هادي واحد اخر عوض اختار موان 5 الا كان تعرف شي بوان واحد اخرى تيدوز منها دلتا يقدر يجي يدير لي كوردوني ديال هنا وبالتالي تولي تبان لك مختلفه على هادي ولكن راه تتبقى صحيحه لان لا دوات ما عندوش غير ريبريزونطاسيون وحده عنده بزاف. فوالا دونك بريسك تقريبا درنا كلشي. غادي غير نذكر بواحد الحاجه الله يرضي عليكم. قلنا قبيله هضرنا على ليكواسيون ريدويت. نعطي واحد ليكزومبل ديال نعطي واحد ليكزومبل على هذيك ليكواسيون ريدويت. اكزومبل افترضوا مثلا عندي دلتا ليكواسيون ديالها y ايكال x موان 5 ياك ونفترضوا دلتا بريم ليكواسيون ديالها ولا نديرو كاع 2 sur 3 y ايكال 2 sur 3 x موان 5 ياك وناخدو دلتا بريم ليكواسيون ديالها y ايكال 2 sur 3 x وناخدو باغ اكزومبل دلتا سكوند l'équation de y égale 3 sur 2 x moins racine 5. D'accord? هنا في هاد l'exemple شنو تيبان ليا؟ تيبان ليا ان دلتا و دلتا بريم سون باغالي. علاش؟ لانه هاد لي دو دغوات في ليكواسيون ريدويت ديالهم عندنا لي دو دغوات عندهم ميم كويفيسيون ديريكتور. شنو الكويفيسيون ديريكتور ديال دلتا هنا؟ هو هاد العدد اللي هنا مضروب في اكس هو 2 sur 3. شنو الكويفيسيون ديريكتور ديال دلتا بريم هنا؟ راه هو ايضا 2 sur 3. هنا راه بحال عندنا بلوس 0. داكوغ بي ما كايناش. اذا مادام عندهم هادو ميم كويفيسيون ديريكتور دونك سون باراليل. اش يمكن ليا نقول على ندير هنا ناخدو موان فوالا. اش يمكن ليا نقول مثلا على دلتا سكوند و دلتا بريم. دلتا سكوند و دلتا بريم سون بيربونديكولير. دلتا سكوند راه بيربونديكولير ا دلتا بريم. علاش؟ كار الا خديت الكويفيسيون ديريكتور ديال دلتا بريم اللي ترمز لي ب ام دلتا بريم
وضربنا في الكويفيسيون ديريكتور ديال ام دلتا سكوند، نعوضو غنلقاو على فا موان زان. حنا لقينا البرودوي كي ايكال موان زان، لي دو دروات راه سون بيربونديكولير. ديال دلتا بريم هنا راه 2 sur 3 فوا، وديال دلتا سكوند هو موان 3 sur 2، دونك 2 يمشي مع 2، 3 يمشي مع 3، تبقى ليا موان زان. او بيان نضرب هادي في هادي وهادي في هادي، تولي عندنا موان 6 sur 6 هي موان زان. دونك فعلا لي دو دروات سون بيربونديكولير. دونك شيرز élèves، تنكون ساليت معكم الدرس كله، راني شرحته في هاد الفيديو هذا. بقى لي دابا وعطيتكم دي زيكزامبل، بقى لينا دابا ان شاء الله نخدمو دي زيكزارسيس، نزيدو نخدمو دي زيكزارسيس باش نشدو هاد الدرس مزيان. Merci infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.